Vraiment انا رجعت لكم بواحد ال haul كبير بزاف بزاف بزاف، فيه شامبوانات، فيه les masques، فيه les gels douche، فيه les produits نتاع السنان، فيه بزاف د الحوايج. Donc غادي نوري لكم هادشي كله. Donc هادشي كلشي شريتو انايا من Carrefour. Les promotions تيديرها كارفور كل مرة ولا تيديرها لوكلير. انا بزاف تنشري من Carrefour. Donc اول حاجة انا غادي نبدا بها، غادي نبدا بواحد ال masque، ال masque غزال اللي انايا جربته. كاينين des produits اللي انا جربتهم وعاودت شريتهم، des produits اللي انا باقي تنتيست فيهم، و des produits اللي انا ما عمرني شريتهم. قولوا لي الراي نتاعكم، واش نتوما déjà تيستيوتيهم؟ الا شفتوهم لتحت في les commentaires. Donc اول حاجة انا غادي نوريها لكم هو le masque ultra doux، le masque nourrissant، masque غزال déjà جربته وزوين ودرتو في mes produits terminés، درتو في mes favoris. C'est un très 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 bon masque اللي هو تحسي بالفرق. انا déjà تيستيت les produits، les masques des grandes marques، franchement les grandes marques، masque ب 20، masque ب 30، masque ب 10,000 ريال، ولكن هاد les masques هادو تتلقيهم رخاص، تتلقيهم بين يديك، تتلقيهم في les grandes surfaces، وتتلقاهم هما تيديروا لك شي حاجة للشعر نتاعك. وخصوصا هاد الماسك راه ما فيهش البارابين وما فيهش ال silicone. ال silicone راه شي حاجة خايبة للشعر، واخا هو السيليكون في الاول تيخلي لك الشعر نتاعك رطب في دوك السيمانات الاولين، ولكن après راه تيهرس لك الشعر تهريسه تحت الويل. Ensuite غادي نوري لكم جوج dentifrice de la marque Colgate. Normalement هاد dentifrice يقول لك aide à prévenir les caries. ما عمرني جربته، غادي نتيستي وغادي نقول لكم رايي نتاعي عليه من بعد. Ensuite خديت جوج شامبوانات نتاع la marque Gliss. La marque Gliss، انا شحال هادي ما جربتش la marque Gliss، شحال هادي شحال هادي. Donc قولي شي 6 سنين هادي ما عاودت جربت la marque Gliss، ولكن هذا ال produit هذا انا ما عمرني جربته. C'est un produit réparation fondamentale shampoing، c'est pour les cheveux extrêmement abîmés fragilisés à la kératine liquide. Normalement الحاجة اللي فيها la kératine هي الحاجة اللي تتنوغي لك الشعر نتاعك. ما عرفت واش زعما واش un produit ولا لا. الا déjà وحده فيكم تيستاتو تكتب لي الراي نتاعها في les commentaires باش انا نستافد وحتى الاخرين البنات اللي معايا حتى هما يستافدوا. Donc هذا شريته وهذا كان moins 50%. Ensuite غادي نبدا نخلط، كلشي عندي مخلط. Donc واحد الشامبوان اللي هو جديد، واحد الشامبوان اللي هو يلا خرج هنايا جديد نتاع la marque Ultra. ما عرفتش هذا الشامبوان غادي يكون عندكم دابا في المغرب ولا لا، يمكن دابا غادي يكون في المغرب ولا لا، ولكن هاد الشامبوان هذا قالوا لك c'est pour les cheveux desséchés sensibilisés qui nourrit intensément، restaure jusqu'aux pointes. ما عرفت واش نيت. Normalement انا en général les shampoings تاع la marque Garnier زوينين، franchement des shampoings اللي هما زوينين. هاد الشامبوان هذا شمو كاع ريحتو ما بيهاش زوينه، normalement بالزيتون، بزيت الزيتون. Donc غادي نتيستي وغادي نقول لكم الراي نتاعي ان شاء الله في الفيديوهات اللي غادي يجيو من بعد. الا déjà نتوما تيستيتيوه من دابا ديك الساعة قولوا لي الراي نتاعكم عليه. Ensuite خديت واحد les hydratants نتاع la marque Mixa. Déjà درت la marque Nivea، دابا هذا نتاع la marque نيفسيا Mixa، c'est pour la peau sèche، oui، nutritif et plus ال glycérine. Normalement الا نتوما ما عرفتوش القضية نتاع هاد les hydratants، تمشي للحمام ولا في الدوش من بعد الحكان، انا تنديرو من بعد الحكان، franchement تيخلي لك البشرة نتاعك toute douce، ولكن ما تيضغطيليش انا، خصوصا في الفصل نتاع الشتاء. ما تسناوش منه يضغطي لكم اللحم نتاعكم، لا بد اللحم نتاعكم خاصكم تغطيوها بواحد الحليب ولا بواحد ال beurre corporel ولا بواحد الزيت. اما هذا تيخلي لكم غير البشرة نتاعكم رطبه، وخصوصا اذا درتو un gommage oriental، يعني ال gommage بالكيس والصابون البلدي. هذا ال produit هذا انا déjà تستيت les versions تاع Mixa، زوينين، voilà كيما غاديش نقول زوينين، هي هما زوينين الا حكيتو غادي تحسوا بالفرق الا حكيتو، وهذا كان moins 30%. Ensuite خديت واحد démaquillant نتاع biphasé نتاع العينين، وخديتو نتاع العينين ونتاع الشفايف. علاش خديت هذا؟ لحقاش هذاك الاخر اللي تندير انايا ديما تقدا ليا نتاع la marque les cosmétiques نتاع كارفور نيت، وقلت بلاتي نجرب هذا. هذا شريتو ب 2 euros et quelques ولي 3 اورو، وما كانش parmi les promotions. Donc غادي نجربو وغادي نقول لكم واش نتوما الا نتوما جربتوه قولوا لي في les commentaires، comme ça اخرين يستافدوا. تنشمو راني نقول زعما واش طلعت لي الريحة ساهي الريحة تاع الزيت. وواحد ال produit جديد، واحد ال produit عاوتاني جديد نتاع la marque Dove. هاد ال produit ماشي le produit اللي هو جديد، بس البارفان نتاع اللي خرجت Dove، خرج بارفان جديد. Donc هذا البارفان هذا c'est au parfum de 4 cartes au citron. انا جاني راسي بانه ريحته بحال الريحة نتاع دانون تاع البنان. وهنايا اش نقول لكم البنات، زعما هذا غير بين قوسين، ما لقيتش انا دانون تاع البنان. شحال من عام وانا تنقلب عليه، وشحال من عام وانا تنقلب عليه، والو ما كاينش البنان هنايا. دانون تاع البنان كاينين، الدانون تاع البنان تاع الدراري الصغار، ولكن دانون تاع البنان تاع الكبار لا. علاش؟ انا ما فهمتش علاش ما. والدانون تاع البنان غزال، هذا من احسن الدانونات اللي انا عزيز، من احسن الدانونات. Donc Le Petit Marseillais، خديت جوج شامبوانات. الاول shampoing protection et réparation qui nourrit، qui protège les cheveux de la racine، c'est pour les cheveux abîmés، fragilisés. والاخر c'est nutrition au lait de karité et du miel، c'est pour les cheveux secs cassants. Donc حتى واحد فيهم ما تيستيتوش. شريتهم من خاص بزاف. هذا يمكن شريته ب 1 اورو، 1 اورو، يمكن 10 درهم، 10 درهم، ولا هذا شريته والاخر كان gratuit ou bien moins 50%. Donc انا déjà تيستيت جوج، واحد زوين وداك القهوي كان ما فيه ما يتشاف. ما غادي نتيستي هاد الجوج، ولحقاش هما des produits اللي هما رخاصين وانتم تقدروا تشريوهم. حتى الا قلت لكم بانهم راه زوينين، زعما تقدروا des produits ماشي بحال Kérastase، ماشي بحال Coco Provo. انا عرفت بان des produits اللي هما ماشي في المستطاع جميع البنات يشريوهم. Donc هاد des produits هادو، واخا انايا غادي تقولوا لي كثرتي عليك بزاف الشامبوانات، كثرت عليا بزاف هاد الشامبوانات، ولكن باش نتيستيهم ليكم نتوما. Donc ensuite ال masque، خديت deux ماسكات نتاع la marque Franco Provost. Déjà انا تيستيت la version jaune، la version الصفراء، وهي زوينة بزاف بزاف بزاف. Donc هاد la version هادي، يعني c'est donc هادي version هادي بيضا. Normalement c'est un masque professionnel. الله يكمل هاد الفيديو على خير. Donc c'est un masque professionnel، nutrition intense، beurre de karité professionnel. C'est un masque pour les cheveux secs et rêches. غادي نجربو، غادي نقول لكم واش هو زوين ولا لا. Déjà انا l'autre version غادي نوريها لكم، راه franchement extra. الا لقيتوه في شي بلاصة سيروا شريوه وجربوه. Un très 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 bon masque pour les cheveux maghrébins، pour les cheveux méditerranéens. Ensuite، شريت واحد shampoing ultra doux Garnier. C'est un shampoing à la mangue et fleurs de tiaré. C'est pour les cheveux secs et abîmés. ما عمرني جربته. انايا تقريبا جميع les shampoings تاع la marque Garnier انا شريتهم جميع. كاين فيهم اللي هما زوينين، كاين فيهم اللي هما خايبين. انا غادي ندير واحد الفيديو ان شاء الله spécial على جميع les produits تاع la marque Garnier وجميع les produits تاع la marque Le Petit Marseillais، شكون هو اللي زوين فيهم وشكون هو اللي خايب فيهم. نتمنى هاد الفكرة هادي تعجبكم. و l'autre produit اللي انا غادي نوري لكم c'est un lait hydratant de la marque Le Petit Marseillais. Donc هذا انا جربته ما بيش، هذا تيشبه ديك la version، الا عرفتو نتوما ديك la version beurre de karité jaune، القرعة ماشي الصفراء، القرعة قولي blanc cassé، تيشبه ليها بزاف. دغيا تدخل اللحم نتاعك و تيضغطي au même temps. ممكن ديري حتى للدراري صغار، c'est pour les grands et c'est pour les petits. شريت هذا وشريت جوج اخرين كانوا moins 30، moins 30. كنت بغيت نشري داك الابيض وبغيت نشري الابيض، لحقاش الحم هذاك الوردي ما لاقلياش انايا، تيحرقني في الجسم نتاعي، فيه واحد l'huile essentielle حتى تجيب ليا الحكة تحرقني في الجسم نتاعي. Donc شريت هذا وشريت الاخر. اما هذاك الاخر اللي كناخذ انايا ديما نولي واحسن منهم كلهم، ما لقيتوش، ما بقاش. Donc شريت هاد الجوج هادو، شريتهم بجوج، وشريت هذا. Donc normalement هذا c'est un lait hydratant، c'est pour la peau très sèche، karité، amande douce et huile d'argan، moins 30%، moins 30%. بدلوا لي القرعة كما تشوفوا معايا، هذا شريته مرة وهذا شريته مرة، ولا دابا القرعة مبدلات الشكل. فين نوريكم، نقرب. غير الشكل اللي تبدل، ما القرعة هي هي، غير من داكشي اللي فيه تبدل. ممكن تشوفوا معايا. Donc هذا بخصوص les gels douche. Ensuite راه باقي النص تاع الشيء اللي وريت لكم. بابا كلشي طاح ليا، ماشي مشكل. Donc شريت واحد الشامبوان، هاد ال shampoing gel هذا، c'est un shampoing de la marque Ultra Doux. Garnier. C'est un shampoing purifiant sans silicone à l'argile douce et cédrat. C'est un shampoing normalement qui absorbe et purifie les cheveux doux et sains. Pour les cheveux à tendance grasse. علاش غادي تقولوا لي واش انت شعرك à tendance، زعما واش شعرك انت ميدم ولا لا؟ غادي نقول لكم شعري mixte، ما ميدم ما بحال la peau تاعي، هي مرة ميدمه هي مرة مخلط، مرة تيكون ميدم، مرة تيكون جاف، مرة تيكون غير في فصل نتاع الشتاء. اسمحوا لي الا سمعتوا يانيس شوية تيغوت. Donc هذا بخصوص هذا، انا في فصل نتاع الصيف الشعر تيتدم ليا هنايا، تيتدم ليا، تنغسلو يومين 3 ايام والشعر تيتدم ليا. والشعر راه ما خاصكمش تغسلوه، حاولوا ما امكن تغسلوه هي جوج نوبات في السيمانه، جوج نوبات في السيمانة ولا مرة في السيمانة باش تهداو عليا، لحقاش دوشو كما تدوشو عادي كل نهار ولكن الشعر ما توصلوش. Donc انا خديت هذا نشوف واش الفصل نتاع الشتاء ما غاديش يخلي ليا شعري يتزيت ليا من هنايا. شريت انا shampoing، le shampoing sec، ما عرفتش وريتو لكم ولا لا، لا باقي ما عرفت يا وريتو لكم ولا ما عرفت، يمكن وريتو لكم ولا لا. شريت shampoing sec de la marque Macadamia وشريت، ودابا شريت les shampoings وغادي نشوف واش غادي ليا les deux shampoings. فصل نتاع الصيف فاش الشعر نتاعنا تيتدم لينا دغيا ولا لا. Ensuite شريت واحد ال masque، déjà هاد الماسك هذا الاخر نتاعو كاين في la salle de bain. Donc هذا le masque c'est expert nutrition masque professionnel extra riche extra nutrition éditante super beurre de karité et huile de coco. Donc c'est un masque, normalement c'est pour les cheveux épais, très secs ou frisés, idéal pour les cheveux méditerranéens. هذا هو اللي قلت لكم في الاول بانه ماسك غزال بزاف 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 بزاف. J'ai déjà testé les masques نتاع Kérastase وهذا راه زوين franchement احسن منه ماسك نتاع Kérastase. Je suis vraiment de plus en plus déçue par cette marque, la marque Kérastase، وتنتجه les ماركات اللي هما من غير Macadamia. Macadamia c'est à part، le masque نتاعها c'est incontournable، ولكن تنتجه الماسكات اللي كاينين في les grandes surfaces، وكل مرة تكتشف بانه راه كاين des ماسكات اللي هما franchement ça vaut le coup، ما غاليينش بزاف وتيديروا شي حاجة للشعر، منهم هذا الماسك هذا ومنهم الماسك اللي وريتكم في الاول، le masque نتاع Garnier، le masque merveilleux. Donc هذا normalement تاني moins 50%، راه تاني راه كاين déjà في la salle de bain. ما عرفتش وريتو ليكم، داير بحال هكا. Ensuite غادي نمشي les gels douche. خديت هذا ال gel douche de la marque Cottage au coin et lait vanille، وهذا تيشبه ريحته بحال الريحة نتاع دانون. واش وريتو لكم ولا لا؟ تا هو ريحه، لا ما عرفت، تخربقت عاوتاني. Non non non، هذا قلت لكم بحال الريحة نتاع دانون ياك؟ هذا ماشي الريحة نتاع دانون هذا، لا، هذا الريحة نتاع madeleine، madeleine والكيكه citron، وهذا الريحة نتاع دانون. ريحته غزاله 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 غزاله، تبقى لك في la salle de bain، تبقى لك في اللحم نتاعك، وهو produit اللي هو ما تيخليلكش اللحم نتاعك تتجبد، ماشي بحال les produits Fa، les gels douche نتاع Fa تيخليو لي انا اللحم نتاعي تتجبد، هذا ال produit ما تيخليوليش اللحم تتجبد. Bien sûr ماشي ما فيش، c'est pas un produit qui hydrate en même temps. Bien sûr après chaque gel douche خاصكم تهيدراتيو اللحم تاعكم، هذه عملية ضرورية ضرورية الا نتوما بيتو ما تشرفوش دغيا، بيتو ما اللحم تاعكم ما ترخى لكمش دغيا، وبيتو اللحم تاعكم ما تجبد، زعما ما voilà تجمع لكمش دغيا. خاصكم l'hydratation الوجه نتاعكم الجسم نتاعكم ديما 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 ديما. Donc غادي تكمشوا الا ما درتوش هادشي، غادي تكمشوا. هيدراتيو ب les huiles، هيدراتيو هيدراتيو غير ب les beurres corporels، حاولي تهيدراتي عاد دخلي دغيا دوشي وخرجي، ولكن الجسم تاعك خاصك تهيدراتي، هيدراتي باش ما بيتي، ولكن خاصك تهيدراتي، عملية ضرورية، sinon غادي تكمشي ما غادي يولي فيك ما يتشاف الا كبرتي. Ensuite خديت هادو، انا acheté moi le deuxième moins 50%، وحيت رجع الزوج نتاعي بوحدو خداهم ليا عاوتاني صحابوش، انا ما خديتهمش. Donc خداهم ليا، قال لي لقيت les promotions وخديت لك هادو، وخديت عاوتاني هادو نتاع اوب. هادو normalement déjà انايا جربتهم، déjà كاينين عندي في la salle de bain، وهادو ريحتو غزاله، c'est à la fraise et menthe. والريحه تتشمي الريحة نتاع la fraise والريحه نتاع ليقامه، زعما ماشي زعما شمه artificielle ولا ريحه artificielle، ريحه artificielle، ولكن الريحة نتاع ليقامه والريحه نتاع ال fraise. Franchement الا لقيتهم شي بلاصة يجربوهم، هي سيرو شمو، غادي تعرفوا، زعما غادي تفهموني اكثر. Donc هادو اللي شريت les produits Cottages، زعما هاد les parfums اللي شريت، اللي كاينين plusieurs parfums، ولكن انا اما عندي اما جربتهم وما عجبونيش بزاف les odeurs نتاعهم. Donc هادو concernant les produits Cottages. وكما قلت انا acheté le deuxième moins 50%. اه non non non، قلت كملت مع les produits Cottages، باقي ما كملتش مع les produits Cottages. شريت هذا تا هو les produits Cottages. هذا c'est un nouveau parfum، يلا خرجوه تا هو كيما هذا تاع la marque Dove. هذا خرجوا هذا البارفان، هذه الريحة نتاعو جديده، وهذا تاع la marque Cottages. كل مرة chaque promotion تيخرجوا بارفان جديدة à tester، باش حنايا نتيستيهم، باش حنا نشريو. Donc كاين هذا cerise noire et pistache، والريحه نتاعتو يا البنات غزاله غزاله. هذا الريحة نتاعتو تشبه ليا الريحة نتاعت واحد البونبون، ما بقاش عقلت عليه، ولكن ريحته بحال واحد المسكه، مسكه مسكه، ماشي بونبون، واحد المسكه، الريحة نتاع شي مسكه، ما بقيتش عقلت على سميتها. هي الريحة واحد ديك المساكي اللي تيكونوا sucrés تيتباعوا، ما عرفت. المهم المسكه ممكن تتباع بشي 6 ريال ولا 4 ريال ولا ما عرفت في المغرب. La même، زعما نفس الريحه، les mêmes odeurs. Franchement غزال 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 غزال. هذا الروايح نتاع Dove ونتاع Cottages. غير خليو les autres gels douche. الا نتوما عزيز عليكم الروايح بزاف، الا عزيز عليكم تخليو la salle de bain نتاعكم كل هي مطرطره بالالوان، الا عزيز عليكم تبقى على الذات نتاعكم شي شوية نتاع الريحه، ما تيخليوش بعدا بزاف الريحه، تيخليوها غير في دوك السوايع من بعد الدوش نتاعكم. ولكن عاوتاني ما نزيدوش فيه، ما غاديش تبقى لك نهار ويومين الريحة نتاع هاد les gels douche، تخلي لك دوك السوايع. Ça fait vraiment très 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 plaisir، لحقاش les autres gels douche ما تيخليو لك والو، وما تيخليو لك لا في la salle de bain ولا والو. هذا فين نحطو؟ هاد الدنيا عمرات ليا هنايا. Ensuite شريت هذا. Donc هذا نتاع la marque Franck Provost، c'est un après-shampoing professionnel nutrition intense beurre de karité، c'est pour les cheveux secs fraîches. هادو نتاع la marque Provost، انا acheté le deuxième moins 50%. Déjà جربتو، oui، déjà عندي واحد في la salle de bain. شريتو بلا les promotions، شريتو بلا قبل ما يكونوا les promotions. غير شفت هذا انا acheté moins 50%، قلت ما غاديش نخليه، غادي نشريه، لحقاش الاخر زوين عاوتاني، زوين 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 بزاف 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 بزاف. Franchement la marque Provost كل مرة وتنشري فيها شي حاجة وتنبغيها. Jusqu'à maintenant ما شريت هذا وشريت هذاك الماسك جوج، زعما je suis pas déçue، franchement je ne suis pas déçue. هذاك الاخر، الماسكات الاخرين اللي وريتكم في الاول، باقي ما جربتوش، غادي نقول لكم واش هو ولا لا. اما هذا راه جربتو، franchement c'est un très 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 bon produit الا لقيتو في شي بلاصه. والحاجة اللي هي في هاد Franck Provost هي كبار، القراعي فيها كبار، ماشي داكشي صغيور ولا كي غاستاش تشري شامبوان صغيور وداكشي صغيور وما تيدير لك حتى حاجة لشعرك. هادو regarde، بلاتي شوفوا، هذا راه فيها لاله مولاتي، ما عرفتش فيها 750 ml، 750 ml، غادي تبقى لك شحال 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 شحال. Donc franchement ça vaut le coup. حتى les masques عندهم، شوفوا الماسك عندهم شحال كبار، والقراعي عندهم شحال كبار، والشامبوانات عندهم شحال كبار، وداكشي نتاعهم زوين. هي فعلا ماركة شي شوية غالية par rapport aux autres les produits اللي كاينين في كارفور، ولكن راه franchement ça vaut le coup. Donc هادو بخصوص Franck Provost. Ensuite باقي عطا الله الخير. Donc كاين هذا، كاين هذا، غادي نبدا نجبد بشوية بشويه. Donc هادو شريتهم la marque Garnier Ultra Doux. هذا راه déjà جربتوه نتوما، عرفتكم بانكم راه جربتوه، وانا راه جربتو شحال، ماشي flou، نشوف واش انا هي floue ولا لا. Donc هذا normalement c'est un shampoing huile d'avocat et beurre de karité، c'est un shampoing qui nourrit، qui assouplit، c'est pour les cheveux très secs. et frisé. Shampoing زوين بزاف بزاف، شامبوان اللي هو bien sûr ما غاديش يجي لك شي حاجة اللي هي شي حاجة شعرك، ولكن على الاقل غادي يسرح لك شعرك، ما غاديش يخليك شعرك واقف، الشعر نتاعك تدخل فيه المشطه. شامبوان زوين بزاف، هو شامبوان ما فيهش البارابين وما فيهش السيليكون. وشريت هذا، شريت هذا نتاع Gliss. هذا لالا سمعت بانه راه فيه شوية السيليكون. وعلاش تقول لي وعلاش شريت؟ انا الحوايج اللي هما ما فيهمش زعما اللي فيهم السيليكون ما تنديرهمش انايا ديما، ما تنديرهمش انايا كل سيمانه، نديرهم مرة هنا ومرة هنا. تشريو شامبوان فيه شي شوية نتاع السيليكون، ولكن ما ديريش دقه وحده، لحقاش après شعرك غادي يتهرس. ديري هاد جوج مرات في الشهر، voilà مرة في الشهر، ما غاديش تضر لك شعرك. ولكن ديك الساعة الا مثلا انت معروضة لشي بلاصة ولا انت غادية لشي بلاصة، ديري بحال الماسكات نتاع يوتميت. الا انت عرفتيهم الماسكات، انا ال masque à l'argile اللي انايا كنديرو حتى هما خاصك ديري، تنديرو انايا الا كنت انا معروضة لشي بلاصة ولا كنت زعما الا بغيتي انت شعرك واش كتصايب لك ديك الساعه، حاولوا ما امكن ديروا des produits اللي هما تتخرج لي زعما تيوروا لك الفرق ديك الساعه، ماشي توكل. Donc هذا ماسك، هذا شامبوان، هذا سمعت فيه السيليكون ولكن ما فيهش بزاف نتاع السيليكون. الا نتوما جربتوه قولوا لي واش لق لكم ولا لا. Normalement c'est un shampoing، c'est pour les cheveux extrêmement abîmés et secs à la kératine liquide، فيه الكيراتين liquide حتى هو. Donc غادي نجربو وغادي نقول لكم. Normalement هذا اللي وريت لكم فيه الكيراتين، هادشي لحقاش كلشي عندي هنايا. Donc هذا فيه الكيراتين liquide وهذا فيه الكيراتين liquide، donc هذا deuxième moins 50% وهذا deuxième moins 50%. Normalement غادي نقول لكم après واش هما des produits اللي هما لاقوا ليا لشعري ولا خسروا ليا شعري. غير انا الحاجة اللي انا عارف بغيت نديرها، لان ما غاديش نديرهم في دقه واحده، غادي ندير هذا مره، غادي نديرهم مرة مره، يومين، في جوج المرات في الشهر بركه، غير زعما باش شعري شي شويه، الا كان شعري عيان وبغيتو غادي ديك الساعة الا قليل زعما ديك الساعة شي حاجة شعري باش تعطي شي شوية الحيوية ديك الساعة غادي نديرو. Donc ensuite شريت هادو les lingettes. Déjà انايا شريت les lingettes نتاع نيفيا، وكما درت لهم les lingettes خاويين زعما ما فيهمش داك الماء، ما تيمسحوا ليا والو، بحال تدوزي شي قاعد فوق الوجه نتاعك. اما هادو هادي ثالث مرة وانا تنشريهم، ثالث مرة تنشري هاد ال pack هذا. Normalement تشري جوج والثالث تيعطوه لك gratuitement. علاش نشري في ال pack؟ Les lingettes اللي هما تيديروا العمل نتاعهم، تينطواو لك العينين نتاعهم. مثلا الا كنتي دايرة l'eyeliner waterproof ما تعوليش عليهم يحيدوا لك، خاصك ديري un produit اللي هو spécial waterproof. الا درتي الشفايف نتاعك، انا même العكر نتاعي تيحيدوا ليا بلا حتى مشكل. Donc un produit franchement اللي انا تنصحكم به، c'est la marque Demake Up pour la peau. وخديت انايا c'est pour la peau sèche، c'est pour la peau sèche et sensible. Donc هادو غادي نمشي نجبد دوك البرودويات اللي لاصقين ليا هنايا باش jamais جمع ليا انايا هادشي كله. Donc كاين هذا وكاين هذا، غير نجربهم عندي. Donc خديت هذا نتاع la marque Dove. Normalement c'est douche crème douceur de nos régions à la vanille douce de Polynésie. وخديت هذا نتاع الكراميل، انا acheté deuxième moins 50%، ثاني 50%. Déjà جربتهم، برودويات اللي هما زوينين بزاف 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 وريحتهم غزاله بزاف بزاف بزاف. وشريت هذا. Normalement هذا c'est un lait corps sous la douche hydratant 24 heures hydratation، c'est pour la peau normale à sèche de la marque Nivea. انا déjà تيستيت la version اللي هي زرقاء و la version زرقاء كيما c'est la même chose، بحالو بحال هذا. شنو نقول لكم؟ يلا ما قاعد تهرس، ماشي مشكل. Donc بحالو بحال هذا، عندهم les mêmes. هذا déjà جربتو وهذا جربت فيه la version الزرقاء، la même chose، بحالو بحال هذا. حتى هما تنستعملهم الا درت ال gommage oriental، يعني ال gommage بالكيس والصابون البلدي، وتنصحكم بهم الا درتو ال gommage. اما تقولوا لي واش هما تيضغطي، واش حنايا نديروهم ونمشيو نلبسو حوايجنا directement؟ لا. Qu'est-ce qui s'est passé؟ Bah rien. C'est tombé, c'est cassé. Tu vas voir, Michel. C'est cassé où? Donc كما قلت لكم، الا درتو ال gommage oriental بال kyste body تنصحكم بهاد les produits هادو. Ensuite شريت هذا نتاع ال mousse nettoyante onctueuse. غادي تلقاو هاد les produits هادو، la majorité غادي تلقاوهم في المغرب. Donc هذا ال mousse nettoyante onctueuse, c'est pour la peau sèche et sensible. Normalement غادي تكون la version, c'est pour la peau normale. الا عندكم نتوما la peau normale، انا ديما تنخذ هاد la version, c'est pour la peau sèche et sensible، لحقاش هاد الايامات هادي la peau تاعتي ولات très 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 sèche، جافه بزاف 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 بزاف. ما عرفتش علاش، لحقاش ما بقيتش نشرب الماء بزاف ولا من البشره تاعتي كانت في الاول دهنيه ولات mixte. يعني دا. البشره تاعتي كانت دهنيه ولات mixte et puis دابا ولات جافه جافه بزاف بزاف بزاف. يمكن des produits كنستعمل، ما شي حاجه ما لاقتلياش، شي حاجه ما لاقتلياش، شي حاجه ردات ليا البشره تاعتي جافه بزاف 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 بزاف. حتى هاد le produit هذا ما عرفتش انا هاد les produits هذا امتى تنديرو، حيت ندير واحد المكياج اللي هو خفيف، ما عوض ما نقبط هادي وهادي تنقبط هاد الموس هادي وتنديرها في هذيك المشيطه نتاع الوجه، la brosse نتاع الوجه، وتنبقى نبغوس الوجه نتاعي. ولكن الوجه نتاعي راه فيه غير شي حاجه خفيفه، غير ما فيهش زعما العينين مصايبين ولا لا وسميتو. اما المهم، de toute façon انا هذا هو المكياج نتاعي de tous les jours. ما تنصايبش العينين نتاعي، ندير لهم الماسكارا بعد ما كاع ندير لهم الماسكارا وطاب العقل الاحمر، بعد ندير غير شي حاجه اللي هي ما تتبانش. تنبي نخرج ديما fraîche، عاديه بحال الناس كاع كاملين. Donc كاين، وريتكم هذا، وريتكم هذا، وريتكم هذا. بقاي ليا دابا جوج نتاع les produits، جوج نتاع les produits كاينين. Voilà، هاد الفيديو شي شويه مطرطب، ما زعما ما بريباريتوش à fond. Voilà، شتي كلشي تيتهرس، كلشي تيطيح. Donc شريت هاد les deux shampoings de la marque Garnier. Donc ça, c'est un shampoing Nutri Repair، فيه ثلاثه نتاع الزيوت، فيه الزيت نتاع الزيتون، فيه الزيت نتاع l'avocat وفيه الزيت نتاع ال karité. C'est un shampoing pour les cheveux secs abîmés, nourrit en profondeur et répare et sublime. Normalement هذا acheté وهذا gratuitement، هذا فابور. Donc قلت غادي نتيستي وغادي نرد عليكم واش هو un bon shampoing ولا لا. واخيرا اخيرا اخيرا شريت واحد ال shampoing، c'est un soin. Non، هذا ماشي، pour une fois غادي تقول لي قهرتينا بهاد الشامبوان، انا شريت شامبوان، شريت شامبوان، شريت shampoing. Donc c'est un soin. Donc c'est un soin démêlant concentré de nutrition. C'est pour les cheveux rêches, très desséchés, ternes, ou d'huile rêche, ou d'huile riche de nacre et de sésame. اللي هو داير بحال هذا اول، je pense هذا اول produit انا غادي نتيستيه في هاد la marque هادي، la marque Dessange. غادي نجربو وغادي نشوف واش هو un bon produit ولا لا. Normalement تشري واحد و ال deuxième moins 50%. Donc هادشي اللي شريت. Je pense تنشوف واش ما خليتش شي حاجه في à droite و à gauche. ما عرفت هاد الفيديو كي غادي يخرج، ما عرفت، مع مبرسطه، مع الدراري برسطوني، ما تدخل وتتخرج، يعني مره مره تيبكي. كيما خرج لكم قبلوا عليه. Donc نتمنى هذا الفيديو هذا ينال اعجابكم، نتمنى quand même ينال اعجابكم. نرحب بالاقتراحات نتاعكم. الا نتوما جربتوا هاد les produits هادو، عجبوكم ولا لا، خلوهم ليا في les commentaires باش كلشي يستافد. Voilà، كما تنقول ديما، اعتني بنفسك وكوني الاجمل. نهاركم سعيد.